أسماء للناس يلي عملت جرائم بشعة في الماضي انكتبت على سلاح أبشع منهم، وحملوا برينتون تارنت وحط الكاميرا على راسه وفات على الجامع الأول وقتل الناس الراكعين. رجع ركب سيارته وراح على المسجد الثاني وكمل على الناس الساجدين. بهالجامعين كان في يلي عمره 70 سنة وأمنيته يموت بدون مرض، ويلي عمره 10 سنين عم يتعلم كيف يعبد ربه بعيدا عن حروب بلده وفتنتها. بهالجامعين كان في كثير أردنيين وفلسطينية كعرب، وكان في ناس مسلمين غير عرب. بهالجامعين كان في كلمة الله أكبر، الله أكبر، يلي خلونا نخاف منها جوا بيوتنا وبرا بيوتنا، جوا بلادنا وبرا بلادنا. صرنا نخاف منها من الجماعات يلي دعموها ومولوها وحطوها بأسامي تحمل اسم الإسلام، ومن الجماعات يلي دافعوا عنها وتركوها براحتها تهاجم وتقتل باسم الإسلاموفوبيا. الله أكبر يلي هي أجمل كلمة ممكن تقوى فيها وتدافع عن حالك فيها وتهدد ظالمك فيها وتواسي المظلوم فيها. الله أكبر من الظالم والفاسد، من المستبد ومن المتجبر، من فقرنا ومن كسرة خاطرنا ومن هجرتنا ومن تغربنا حتى جوا بلادنا. وكمان الإعلام الغربي رجع يقول لك بأنه هذا الإرهابي هو شخص عادي متأثر بالألعاب مثل ما قالوا عن مجرمين قبله. ليش يا ترى؟ لأنه القاتل بضل بريء حتى يثبت بأنه مسلم. بكل بيت ممكن تلاقي شخص مختلف عن عائلته وأزعر وجايب لهم وجع راس. هاد بيسود وجه عائلته بس ما بيمثلها، لأنه بكل مكان بالعالم الشخص ما بيمثل غير حاله إلا إن كان مسلم، إلا إن كان مسلم فقط. فلازم انغلط مرة واحدة يحطوها بكل المسلمين. ليش الجماعات الإرهابية المتأسلمة بالظاهر ويلي دول عربية وغربية هي اللي دعمتها بأهداف سياسية ما قلتوا إنها ما بتمثل الإسلام؟ ليش ما قلتوا إنها بتمثل ألعاب الموبايل أو مغرر فيهم كمان؟ ما هو لو كانوا المسلمين كلهم إرهابيين كان خربت البشرية كلها. ما رح أعطيك فرضية بإنك تتخيل كل المسلمين يقوموا سوا، لا، رح أقول لك بس تخيل كل المصلين بكل دول العالم يقوموا سوا بقتل الناس، كان انتهت البشرية كلها وما حدا قدر يوقفهم. بس انتوا بتعرفوا انه كل شخص مسؤول عن تفكيره وتربيته وطريقة فهمه لدينه او لحياته او لقواعده او لاعتقاداته. يعني ممكن حد مش مسلم يشك بمرته ويظلمها ويروح يطخها. هون شو بدك تقول؟ بدك تقول انه الزواج بالعالم هو عملية إرهابية؟ رح تمنعوا الناس تتزوج عشان في متزوجين عم يقتلوا أو يعذبوا أو عم يضطهدوا زوجاتهم؟ ما هو شيء غير منطقي وما بيدخل إلا على عقل الساذجين فقط. والمجرم الإرهابي الساقط هذا يلي قتل المصلين قال ببيان نشره على صفحته مكون من 72 صفحة بإنه صار له سنين عم بخطط للعملية. وين منكم وين مخابراتكم وين أبطال أفلامكم؟ وين الهيروز تبعتكم يلي صرعتوا زمانة فيها؟ شوف احنا قديش رخاص لو واحد عربي او مسلم تنفس بالطيارة بتنزلوها هبوط اضطراري عشان تحققوا معه. طب الاعلام عندكم ليش ما بيحكي انه بالربع الاول فقط من عام 2018 صار 157 جريمة ضد الجوامع والمسلمين؟ ليش ما بتحكوا انه بامريكا وبريطانيا وفرنسا الجرائم العنصرية والمتطرفة بتحصل كل يوم وما عم توقفوها؟ لما صارت احداث 11 سبتمبر الارهابية يلي نحن أول ناس تضامنا فيها معكم لأنها بشعة ودمرت الإنسانية، رحتوا بعدها احتليتوا أكثر من بلد بحجتها، معناها إلكم إيد فيها ومعناها أنتوا بدكم تستفيدوا من أي مجزرة لخطط النخبة يلي حاكمة أوروبا كلها ومحدش قادر يرفع راسه قدامها. حتى ترامب بده يمشي عبد عندهم وما بيسترجي يعمل إلا الشيء يلي بيأمروه فيه. ترامب يلي هو قدوة مجرم المسجدين باعتراف، ترامب يلي ولا مرة خبى كره إلنا ولأي شخص مسكين مهاجر بس بده يعيش بأمان. وفوق كل هاد بنرجع نزحف مثل الكلاب تحت أوامره وبنخاف منه لنشوفكم هسه وانتوا بتتقاووا على شعوبكم وتصيروا تحت نعاله ويمشيكم مثل الدمى لنشوفكم شو رح تعملوا وشو هي ردة فعلكم غير الشجب والتنديد. لما ماتوا 12 صحفي بصحيفة تشارلي طلعوا كل رؤساء العالم بمسيرة للتضامن معاهم، وأكيد أنا بشجع هيك خطوة لو مين ما كانوا الضحايا. كيف لو كانوا 50 مسلم أو غير مسلم وكل ذنبهم إنهم رفعوا الأذان وعم يصلوا عشان يدعوا ربهم
يوفق لهم اولادهم ويشفي امراضهم ويصبرهم على هالحياة القذرة. رح تطلعوا بمسيرة رح تتحركوا من مكانكم. اشك بتعرفوا ليش؟ لانه العنصرية والتمثيل والنفاق ماشيين بدمكم. ضميركم هاد نايم بالحمام، والله نايم بالحمام. على القليل ترامب صريح بتصريحاته لما يقول انا راح استعبدكم واحلبكم واضحك عليكم، مش مثلكم حتى خايفين من افعالكم. بس يلا هي نتنياهو طلع احسن من ترامب، طلع وعبر عن حزنه على القتل المروع يلي صار بمجزرة المسجدين. الله يعطيه العافية، الله يطول بعمره، الله يقويه ليضل عايش من هون ليجي اصغر فلسطيني ويعلمه انه ما اخذ بالقوة لا يسترد الا بالقوة. ليجي اصغر فلسطيني ويدعس على راسه يلي ما بيستوعب كيف يعزي على 50 شهيد بنيوزيلندا وهو بكيانه المغتصب قتلوا الالاف وشردوا الملايين. النتنياهو يلي استباح حرمة المسجد الاقصى ويلي صواريخه وحصاره لغزة عم يموت الشعب الفلسطيني، عم يموتهم يوم بعد يوم اكثر من ما هم ميتين، وبالوقت نفسه ابن الذين عم يتظاهر انه زعلان علينا بيتظاهر بانه احسن من المتخاذلين العرب، المتخاذلين يلي ما خبوا وقاحتهم وفرحهم على قتل 50 بريء تحت ايد واحد تافه مريض. الو، ولك بارودي وسيارة وحيط لي كاميرا وبالاخر على 50 واحد 100 عزة وشحار يدقوا. هيك الله يسلم زياتك. بس لا والله ما حرزي هيك يا ما حرزي. ليه؟ خلص لي امورك كلها هلا بنيوزيلندا وتعالى عندي. تعال ببعتك لمحل ولك شو الرزق فوق بعضه. ولك ايه على مكة على السعودية. ببعتك على الحج. ليك رايح لي على 50 واحد فقيرين هونيك. خلص لي شغلك بنيوزيلندا وتعالى عندي. يلا هاي بدي فيز لك تروح على الحج بمكة. وليك الرزق. لا حدا يقعد يحلل دين هالشخص او طائفته او منطقته او جنسيته. هذا عبارة عن زلمة بيمثل نفسه مثل ما حكيت، وانا غلطان كثير لاني قلت عنك زلمة. الناس يلي بمثل مكبرك لازم تكون قدوة لإلنا ونتعلم منها الخير للغير والإنسانية. هذا عبارة عن حدا لازم يتحاكم ويتربى على هالكلام والشماتة والكراهية يلي عم ينشرها، وهذا حدا بيثبت لك بانه فعلا المخ ما بيرتبط بالعمر. بتقدر تعيش 100 سنة وانت جحش، وبتقدر تكون كثير صغير بس تعلمت بحياتك الصغيرة هاي تجارب بتكفيك 100 سنة. ومثله مثل كثير أجانب علقوا على هالجريمة بإنها شيء إيجابي وعم بيشجعوا عليها وبيتفاخروا فيها. بس عادي السلطات الغربية هسه بوضع العمى، مش شايفين بإنه في الآلاف يلي بيشبهوا هالمجرم قاعدين ورا شاشاتهم وما راح يشوفوهم ليعملوا مجازر أكثر. وبرجع وبقول لو كان مسلم يلي عم بيشجع على هالجريمة بأوروبا كان فورا جابوا لنا اياه وحطوه على انه هو سبب الانفجار الكوني. وليش لنروح لبعيد؟ هي السيناتور الاسترالي قام قدام كل البشرية وقال بانه بهالحادث الحق على الضحايا مش على المجرم. كيف؟ لانه قانون الهجرة النيوزيلندي سمح للمسلمين بانهم يهاجروا هون ويخلوا المجرمين يلي عنا يفضعوا فيهم ويقتلوهم ويحرقوا مساجدهم. فالغلط على الطفل يلي انقتل وهو عم يدعي ربه، مش الغلط على يلي قتل هالطفل. هذا حسب كلام السيناتور الاسترالي طبعا. وكمان مثل ما بتشوف العاطل بحياتك رح تشوف اللي منيح، لانه رئيس وزراء استراليا وصف كلام السيناتور بالمقرف وقال له هالكلام ما عنا له مكان باستراليا، فكيف بالبرلمان الاسترالي؟ ورئيسة وزراء نيوزيلندا حكت انه هذا عمل ارهابي بشع مش مجرد شخص متأثر بالببجي. وهالكلام عم بحكيه مخصوص لجماعة هيا بنا نقتل الكفار على اساس انه هو المؤمن الوحيد على هالارض. وبدي اوجه كلام للفئة الغبية يلي كانت على طول سبب تخلفنا وتراجعنا حتى ولو كانت بتحمل شهادات. الفئة يلي شو ما صار ببلشوا يحطوها بالدين الاخر. الفئة يلي رضعانة من ثدي امها القرف والسوداوية، والتفكير يلي انقطع مع انقطاع حبلها السري مع الرحم يلي لو كان عارف بده يجيب هيك نماذج كان بزق على حاله. والكو اصحوا مشان الله اصحوا. الجريمة جريمة ولو صارت بمسجد بكنيسة بمعبد ولك بمطعم، لو صارت بسوريا او فلسطين او الجزائر او اليمن او الاردن او العراق او ليبيا او باوروبا. اذا حدا ما بده يقتلك ليش تقتله؟ اذا حدا كان منيح معك ليش ما تكون منيح معه؟ المجرم الاسترالي هذا تابع لليمين المتطرف، فلو راجعنا حالنا شوي راح نلاقي كثار منا تابعين لنفس اليمين هذا، وهاي ما إلها علاقة لا بالدين
ولا غيره. هاي إلها علاقة بطريقة فهمنا للدين ولا غيره. إلها علاقة بوحشيتنا اللا إنسانية يلي مستعدين فيها نحرم حدا من حياته بس لأنه مش عاجبنا. اقرأوا، وأهم من القراءة إنكم تفهموا شو عم تقرأوا. استمعوا ولا تسمعوا واعرفوا الفرق بين التنين. والأهم من الاثنين إنكم تفعلوا الصح من الفهم الصح للقراءة الصح، مش نظل شغل حكي وحكي وحكي وعداوة وتفرقة وبالأخير نقعد نبكي. والرسالة اللي بوجهها بالأخير هي هذا الفيديو: إذا انقتلوا أشخاص لأنهم صلوا أو مارسوا عقيدة مؤمنين فيها بكل سلام فرح يضلوا يصلوا ويصلوا ويصلوا. هاي صلاة الفلسطينيين أصحاب نهاية نتنياهو، عم بيصلوا صلاة الغائب عن ناس بيبعدوا عنهم مسافة أوطان بنيوزيلندا. الحرية بالاعتقاد والحياة والعبادة هي فكرة، والفكرة لا تموت يا نتنياهو، الفكرة لا تموت يا برينتون تارنت. مثل فكرتك المتطرفة في كثير أفكار رح تنهي هالتطرف بعقلها وبشرفها وبفكرها وبسلامها وباسترجاع حقها. المقاومين الشرفة شو ما كان دينهم وشو ما كانت جنسيتهم بيطلعوا لك من أجهزتك ومن إعلامك، بيطلعوا لك من ورا بيتك ومن تحت جبل زارع في أعلامك، بيطلعوا لك من بين الصخر، من تحت الصخر، من صلب الصخر، بيطلعوا لك من جثث أبرياء غرقوا بالبحر، بيطلعوا من نص التفجير والقهر، بيطلعوا من الفقر، بيطلعوا من بين عيونك وعيون اللي مارسوا فينا العهر، بيطلعوا اليوم أو بكرة أو حتى بعد دهر. والسلام علينا وعليكم. منشوفكم في الحلقة القادمة.